وانت تهضر مع طفله في الفيسبوك ومع الاخر تلقى وليد حومتك تمسخر بيك. C'est pour ça تلقى les Algériens موسوسين بزاف في الفيسبوك. Par exemple, les gens تبعث لهم طفله invitation في الفيسبوك، في مصر تلقاهم هكذا. تسلمي لي يا قمر. في لبنان تلقاهم هكذا. يقبر لي هالجمال. في الامارات تلقاهم هكذا. هلا وغلا، تشني في الفيسبوك. Mais هنا في الجزائر قولي والله غير انت يا طفله، اعطيني شوف تصويرتك. ها انا طفله، وش بيك موسوس هكذا؟ شوف. راكي تكذبي، ماشي راكي تكذبي، راك تكذب. اعطيني شوف la cam، انت وحدك تمسخر بيا. ها ولا لا، انت ماشي طفله، انت يا فتحي راك داير perruque، راك تمسخر بيا. Supprimer و bloquer. فتحي انا يتمسخر بيا ويغيبها لي. الو، واش فتحي تمسخر بيا؟ تعيط لي وتقول لي كدا وشنو راك في العلمة؟ صافي الطفلة اللي كنت نحكي معاها دوكا وبلوكيتها طفله تاع الصح؟ Non. في الفيسبوك les Algériens ما تلقاهمش موسوسين برك، ما تلقاهم يرجلوا agressifs، enfin يرجلوا غير مورا ال PC برك. واش خو نضربوا؟ ها نتريشو، ها نتريشو، ها. لا لا، ماشي مورا ال PC، mais يرجلوا غير في الانترنت برك. ما على باليش بيك، نحكمك برا نقتلك، راك تسمع والله. والعفسه اللي تشوكيني بزاف في الفيسبوك algérien، les pseudos اللي يديروهم les gens: امير المسطول، واحد danger، عبدو تغلط تخلص. لا غالب شعب حرش، mais سمحوا لي، parfois تلقى واحد les noms راسك يحبس: صابون حجره، بلاكا stop. و même بنات تلقاهم يديروا واحد الاسماوات ما عندهمش كاع علاقة بهم. C'est normal واحدة مسميه روحها ملكه الصمت وش خير تاعها تسمعوا من تونس الشقيقه. يا سيدي شكون هذا يشخر علينا؟ خلينا نردوا يا سيدي، رجعني معايا بوس، ما تودي صوتك علينا. ما تاكل سوسة برشا في سوسة، انت تشخر علينا. فيسبوك algérien تلقى تاني des pages تاع sport، تاع قرايه، تاع musique et cetera. ومنين داك طيح مع واحد les pages خسروا لك كاع الكوستو في الانترنت. Par exemple البارا اللي طاحت في الماتش تاع المولوديه، سراق البيره، هو ريمون l'ambulance. زعما بيناتنا، كيفاش les gens تجيهم l'idée باش يفتحوا des pages كيما هادو؟ والله غير حبيت نفتح page على الفيسبوك ندير بها ال buzz، بصح ما عرفتش على واش نفتح. اي ما زلزلة لقيتها، نفتح page على الزلزلة في الجزائر. Ouvrir une page الزلزلة اللي ضربت مقبل في الشلف. زلزلة لقيتها، نفتح page على الزلزلة في الجزائر. Ouvrir une page الزلزلة اللي ضربت مقبل في الشلف. وتلقى الناس يديروا لهم j'aime ويكومونتيو لهم normal. الزلزلة اللي ضربت مقبل في الشلف، والله ما حسيت لها، كون خير تزيد تضرب، au moins كومونتي شوية في فيسبوك. L'Algérien في فيسبوك ديما تلقاه مظلوم، مجروح، وحيد. وعلاش؟ باش يغيظ البنات ويبداو يهضروا معاه، راك شايف، واللي يهضر معاها يقولها غير انت اللي نحسك تفهميني. سمحوا لي، mais شعب ما يراطيش. و je sais pas ولا روماركيتوها، mais l'Algérien تلقاه دايما يشكي في الفيسبوك. تلقاه سارق الويفي من عند جارو ويكتب في الفيسبوك تبا les connexions في الجزائر، والله غير ثقيلة بزاف. Mais اللي ديرونجيوني بزاف في الفيسبوك هما هادوك اللي يكتبوا: خاوتي سامحوني ولا غلطت مع واحد فيكم، انا كرهت من الفيسبوك، كرهت الحياة الافتراضية هذه، راح نغلق الفيسبوك تاعي وما تزيدوش كاع تسمعوا اخباري، السلام عليكم. Mais après 2 jours يعاود يولي. Salut، السلام عليكم، على بالي بلي ما توحشتونيش كاع، يعني عاود وليت parce que انا توحشتكم. ما تقولوش بلي يغلق الفيسبوك معناتها ما يعاودش يجي. Généralement البنات في الجزائر ما يديروش les photos تاعهم في الفيسبوك parce que يخافوا لا يسرقوهم لهم ويديروا لهم بهم المشاكل. Alors تلقاهم يديروا des photos تاع مغنيات ولا ممثلات. Mais اللي تحيرني تسب الاولاد هكذاك ويكومونتيو لهم: Oh t'es trop belle، malgré تشبه لواحد الممثلة، mais t'es trop belle، على بالي بلي انت هي هذيك الطفلة. وتسيب البنات يرجعوا لهم تاني: Oh merci، لو كان تشوف لي la réalité والله ما تزيد ترقد. ما فهمتش est-ce que تامن باللي هي صح هذيك الممثلة ولا مرض ازدواج الشخصيه. فيسبوك بدل بزاف العقلية تاع الناس هنا في الجزائر، ولاو ما يسعفوش كاع. هما في les pays développés كيبعث لك واحد message وما ترجعلوش يتحير عليك، يتقلق، يبدا يسقسي. Salut. Tu m'as pas répondu sur Facebook. Alors je me suis inquiété pour toi. Donne-moi s'il te plaît de tes nouvelles. Mais يكون يبعث لك Algérien message فيسبوك وما ترجعلوش: يا فتحي ما تحلبش، ها نبعثوا لك message في الفيسبوك وما تقيمش، ها والله غير دوك نبلوكي. اصبر دقيقة دوك نكتب. الو، واش خو، واش كاين؟ شكون فتحي مات؟ والله ما نروح الجنازة تاعو، بعث له دوكا message في الفيسبوك ما باش يرجع لي، والله ما نروح. تلعبها ليش كاع ميت على بالك انا، والله ما نزيد نحلبك كاع. و même كون طول غير شوية برك وترجع له ماكش راح تسلك. واش هذا وين تريبوندي؟ انا بعث لك message على ربع ساعه، هذا وين ترجع؟ والله غير ما نرجع لك حتى على ربع ساعة هاي. واش تحبوا، نحن شعب غير صالح لل communication. Enfin حنا les Algériens اخترعنا واحد اللغة شوية spéciale نكومونيكيو بها في الفيسبوك، mais مخلطه كاع. اللغة هذه بالعربية الدارجة mais نكتبوها بالفرنسي. Par exemple الحمار نكتبوها حمار بالفرنسي، mais ال H نحو نديرو في بلاصتو 7 7 5 معناتها KH ومعناتها خا، و3 معناتها عين. اللغه نكتبوها بالفرنسي mais نقراوها بالعربيه. Excuse-moi, ça veut dire quoi ثتماغ؟ معناتها je t'aime. Oh, c'est gentil, merci. و dernièrement شفنا كلمات جدد دخلوا القاموس الجزائري كي خرج فيسبوك، par exemple الحلاب ولا مسطاشه. البنات دائما تلقاهم يحلموا بالممثلين التركيين ويقولوا على ولاد بلادهم حلابين، والولاد يحلموا بالقوريات ويقولوا على بنات بلادهم مستاشات. مستوجب. وفي la fin يتزوجوا بعضهم، هي ما تدي ممثل تركي وهو ما يدي قوريه. مستاشو. حلاب. مستاشو. حلاب. Eh oui, c'est ça فيسبوك en Algérie. في la fin تاع البودكاست واش تحبوني نقول لكم؟ فيسبوك مش معيشه mais حياه افتراضيه برك، لازم نتعلقوش بها بزاف باش ما نضيعوش حياتنا. Peace.